من خلق الشمس وأجراها ينتشر على الأرض ضياها، وسمانا سقف محفوظ فاسأل نفسك من سواها. من أخرج في الجو ضحاها والأرض الواسعة دحاها، من جعل الأرض ممهدة، من أخرج منها مرعاها، وجبالا حولك راسية فاسأل نفسك من أرساها. أنهارا طاهرة تجري الله الخالق أجراها، وفواكه ناضجة تحلو الله الخالق حلاها. في النفس البشرية فكر من أنشأها من سواها، في نفسك آيات عظمى بالعين وبالعقل تراها.